ازيكم عاملين ايه؟ انا هبه طارق. النهارده جايه لكم بوصفه من غير لحمه ولا فراخ، يعني حاجه كده موفره وفي نفس الوقت جميله ومغذيه. على طول نبدا ونقول بسم الله. هنبدا النهارده ونعمل مع بعض طاجن المسقعه. هجيب حله فيها ماده دهنيه، معلقتين من الزيت، وفصين توم مفرومين، والطماطم بتاعتنا المضروبه في الخلاط. اول ما التوم بتاعي يتشوح كده تشويحه سريعه، ما خلوش يغير لونه جامد. بعد كده انزل بالطماطم بتاعتي اللي اتعودنا طبعا ان احنا بنضرب معاها شريحه من البنجر وواحده من الفلفل الرومي الاحمر. بعد كده هنزل بالتوابل، مكعب من المرقه. طبعا المكعب ده لو حابين تشيلوه يعني ده اختياري. بعد كده ملح وفلفل اسود، بابريكا، وكزبره ناشفه، وشويه صغيرين من البهارات، واقلب كل الكلام ده كويس جدا. طبعا انا اختصرت مقطع اللي انا قليت في البتنجان والبطاطس عشان يعني ما اطولش عليكم. انا قليتهم في زيت عادي جدا، بس انتوا حابين طبعا تفردوهم على صاجة وترشوهم بزيت بسيط وتدخلوهم الفرن، بتبقى جميلة جدا وبتبقى مش شاربة زيت. هبتدي اجيب الطاجن بتاعي وافرد طبقه من صلصه الطماطم اللي انا عملتها في الارضيه. بعد كده افرد طبقات البتنجان والفلفل الرومي والبطاطس. بعد كده هنزل بباقي الطماطم بتاعتي. الوصفه دي ممكن ندخلها لحوم او ممكن ندخلها لحمه مفرومه، وما بين الطبقات دي ممكن افرد طبقه اللحمه المفرومه، بعد كده اكمل باقي طبقات البتنجان والبطاطس والفلفل الرومي بالشكل ده. وهبتدي ارص كده شرايح من الطماطم، بتبقى حلوه ومشويه وبتبقى طعمها حلو وكمان تدي شكل جميل، وعلى درجه حراره 200 لمده تلت ساعه تقريبا. بتبقى بالشكل الجميل والرائع ده. فعلا الاكل في الطاجن بيبقى طعمه حلو قوي، جربوه للي ما بيجربوش. وطبعا هنقدمه مع